السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبسعادة يا رب. النهارده هنعمل اكلة سمك بسيطة وان شاء الله تعجبكم. جايبه سمكتين بولتي بس الراجل منضفهم. طبعا لازم نعيد على غسيل الراجل بشوية مية بملح كده، نغسله غسلة كويسة وبعد كده نشطفه قبل ما نملحه. اي نوع سمك بجيبه بحب ارمي الراس بتاعته. وجايبه كيلو سردين برضو هقليه. اسماك البحر بتبقى طعمها حلو وبتبقى مفيدة، نحاول ناكله حتى مرة في الاسبوع. انا برضو بنضف قدامكم كده السردين، حبيت بس اعمل واحده مش فاكره اتنين معاكم علشان الفيديو ما يطولش عليكم. برضو السردين بحب ارمي الراس بتاعته، اي نوع سمك بجيبه برمي الراس بتاعته. تنظيفه سهل مش صعب وما شاء الله بيبقى طعمه حلو. السردين في كل حالاته بيبقى طعمه حلو، كان مملح او بتشويه او بتقليه او في الصينيه. يعني السردين ما شاء الله من الاكلات الحلوه قوي. لازم نشيل القشره كده بتاعه السمك من بره، نشيلها كويس عشان دي مضره للمعده. لازم واحنا بنشيلها كده نشيلها كويس. هنا بقى كنت نضفته كله وغسلته غسله كويسه. وهنا الدقه بتاعته عباره عن فلفل اخضر وهريسه شطه وتوم وملح وكمون. نملحه بقى تمليحه كويسه كده. ولما نفتح اي سمكه كده من بره لازم برضو ندخل في الفتحات دي الدقه عشان يتملح ويبقى طعمه حلو. هملح برضو السردين بنفس الطريقه وهحطه في التلاجة لحد ما اعمل الرز. لازم نسيب السمك متملح كده، نسيبه ساعه او ساعتين على الاقل علشان يتملح ويبقى طعمه حلو. لو حشيناه كده بالدقة على طول وقليناه مش هيبقى طعمه حلو، هيبقى عادب. فأقل حاجة نسيبه ساعة. نبدأ بالسمك الأول بقى كده كتنظيف وتمليح، بعد كده نعمل الرز. أكلة سهلة وبسيطة وما خدتش وقت خالص. ما حبيتش اعمل بقى بتنجان مسبك. لما بنعمل سمك مقلي بحب اعمل بتنجان مسبك جنبه، بيبقى طعمه حلو قوي. ولا عملت بتنجان ولا عملت بطاطس، هو السمك وشوية الرز وطبق السلطة والحمد لله على كده. هنا بقى مقشره 4 بصلات عشان البصل عندي متوسط، علشان الرز السمك بيحب البصل كتير. لازم كده نحط له بصلتين كبار او 3 كده في الكيلو عشان يديله لون حلو وطعم حلو. انتوا قدامكم البصل كميه كبيره بس بصوا بيدبل لما بيخش في مرحله التحمير، تلاقيه دبل معاكي والحجم بتاعه بيقل فياخد لون حلو كده. بعد كده ننزل بالميه. هضيف له بقى الميه وملح لحد ما اغسل الرز. هيكون الميه غليت هنزل بقى بالرز، اسيبه يغلي لحد ما يتشرب الميه. ههدي عليه النار يستوي على نار هاديه. وقليت بقى السمك والسردين وطبق سلطه. ما حبيتش اصور معاكم عشان الفيديو ما يطولش عليكم. والسردين اللي مجربوش مقلي يجربه، بيبقى طعمه حلو قوي. ويا رب الفيديو يعجبكم وتشتركوا في القناه عشان تكبر تنجح بيكم. والرز هنا كشكل وطعم ما شاء الله كان طعمه حلو. والسلام عليكم ورحمه الله.